الحلوى اللي ما نستغناش عليها كل عيد هي les barquettes au chocolat caramel، بزاف بنينه و grave اقتصاديه. تبعوا معايا. تسحقوا نص باطا زبدة اللي هي 125 غرام، زوج مغارف زيت، تسحقوا زوج مغارف sucre glace، حبه بيض، تسحقوا la vanille تاني وتعجنوها. بعد ديروا مغرفه كبيرة تاع la maïzena، من بعد تبداو تزيدوا الفرينة بالعقل بالعقل، ديروا الكاس الاول بعد الكاس ال deuxième حتى تعجن لكم يابسة، ومن بعدك تقسموها، تروحوا ديروا زوج مغارف كاكاو في ال deuxième، ديروا لها شوية حليب باش تجرى. بعد تجيبوا les moules تاعكم، انا خيرت هادوما. ال four تاعكم تكونوا شعلتوه، تثقبوه très très bien كيما راكم تشوفوا، ومن بعد تدخلوه لل four يطيب غير من التحت. هنا جبت شوية كاوكاو حمستو كونكاسيتو غير بالموس، ومن بعد حكمت زوج مغارف كبار تاع la feuilletine كيما راكم تشوفوا باش تجي الحشوه تقرمش، وزوج مغارف كبار تاع toffee caramel تاع Caprice، يعطي لكم واحد ال goût مش normal. ومن بعد تحصلوا على هاد la pâte نعمروا بها les barquettes تاعنا. هذه هي الحاجة اللي حتجيب لنا هذاك ال crunchy، وزيد حاجة بزاف اقتصادية. ديروا في يدكم شوية ما سخون باش يمشي لكم ويتنحى لكم الكراميل. وال deuxième j'ai choisi في شوكولا، درت هادي Caprice تاع الشوكولا، درت لها حبات entières هكا تاع الكاوكاو محمس، تجي grave بنينه، تجي شغل Snickers. انا رحت ندير الغاناش تاعي chocolat au lait chocolat noir مع 100 غرام تاع la crème fraîche، وذوبتهم نديرهم هكا من الفوق. sinon تقدروا ديروا الكراميل، خلوا l'imagination تاعكم هي تهضر. انا شوفوا هنا حكمت حبه مع حبه، درت لها هذاك الحشو وزدت لها Caprice هذه تاع شوكولا، ومن بعد هنايا كلاصيتها كامل بشوكولا وزينوها كيما تحبوا. تعرفوا جات روعه ما شاء الله. نتمنى كامل تجربوها، والى الملتقى ان شاء الله.